السلام عليكم ورحمة الله. هاد الحصة عبارة على تتمة جوج ديال الحصص اللي دازو على الاستعمال ديال لي زيفي ديال ادوب بريمير. شفنا في هادوك الحصص كيفاش كنستعملو سكون ابل لي زيفي دو باز، كندخلو الاوبسيون ديفي وتعاملنا مع تراجيكتوار اي لي زوبسيون اللي عندنا في اوباسيتي. اليوم غادي نشوفو كيفاش نوظفو لي زيفي اللي كيكونوا في لو بانو افي، اللي كيكونوا في لا فونتر افي. انا كنستعمل ان اسباس دو طرافاي ديالي بيرسوناليزي. بيان سور نتوما تقدروا تستعملوا لاسباس دو طرافاي اللي كترتاحوا فيه، اولا مثلا نستعملوا لاسباس دو طرافاي اللي هو خاص بلي زيفي اللي كيقترحوا علينا ادوب بريمير. الوغ الا كليكيت على هاد لو مو افي غادي يعطيني اسباس دو طرافاي خاص بالاستعمال ديال لي زيفي. الوغ غادي ناخد هاد لي 3 كليب ديالي، يا اما تستعملوا لي روش ديالنا اللي كنخدموا بهم في الكلاس، ولا تستعملوا اي حاجه عندكم سي با غراف. لي زيفي دابيتود كنلقاوهم في لو بانو افي. هنايا كنتي خدام في هاد ليسباس دو طرافاي ديال لي زيفي غتلقاهم في افي، لو بانو افي. Le panneau effet, il regroupe pas mal de choses. Alors, les effets audio, vidéo, les transitions, les préconfigurations. Alors, on va commencer les effets vidéo. Ou les effets, imma tu vas parcourir les effets diolk à la recherche de l'effet que tu as finja, ou bien كتابي السمية ديالو. مثلا si je tape ici teinte, voilà كيعطيني ان effet سميتو teinte. باش نابليكي هاد ليفي يا اما je le glisse على لو كليب ديالي، ou bien en sélectionnant le clip ديالي je peux double cliquer على l'effet. Une fois كيتابليكا عندنا un effet, pour paramétrer les réglages de l'effet خاصنا نمشيو لواحد البانو سميتو option d'effet. Déjà هو اللي خدمنا فيه les effets de base، et à chaque fois كنزيد un effet دابا الا وغادي تزاد ليا في les options d'effet ديالي. alors الا مشيت دابا للتانت كنلقى les options ديال هاد التانت هادي، كيسمح ليا في les options ديالو انني نبدل la couleur اللي كاينه في les tons foncés. au lieu ديال le noir je peux choisir une autre couleur. je vais choisir maintenant un bleu foncé. au lieu ديال le blanc في les tons clairs je vais prendre quelque chose vers des orangés clairs. وعندي mon effet. Il existe un autre effet. Maintenant, je vais rajouter maintenant un effet de type postérisation. كاين في esthétique postérisation. Il faut faire attention أن إلا عندك une version en anglais راه c'est pas la même chose. راه ماشي نفس السميات في les effets. خاصك تشوف l'équivalent ديالها en anglais. أو لا دير une petite recherche sur Google باش تعرف l'équivalence ديال les effets ديال Adobe Premiere français anglais. Alors je vais l'appliquer. وهنا j'aimerais bien faire le point على واحد الحويجة وقعت لي دابا هنا اللي هي هاد la ligne rouge. Quand j'ai appliqué le premier effet teinte ما عطانيش un trait rouge. انا غادي نرجع للتانت باش تشوفوا. فوالا هاد التانت هذا الا جيت ادغوات ديالو غادي نلقى واحد ليكون. ها هي هاد ليكون الا شفت هنا كتعني effet accéléré. les effets accélérés. هاد النوع ديال les effets اللي كيكون عليهم هاد ليكون هادي كتعني بانهم ce sont des effets qui sont pris en charge par la carte graphique اللي عندنا في l'ordinateur. Il a une carte graphique compatible dotée d'un processeur graphique. Normalement هاد les effets accélérés une fois كيتحطوا في timeline كتاخدو من la carte graphique وكدير لهم un rendu en arrière-plan. ce qui fait حنايا ما كنشوفوش داك لو تري روج، وكيعني بان هاد l'effet je peux faire un aperçu ديال لو كليب ديالي avec l'effet en temps réel. يعني هادشي اللي كنشوف هنا سي en temps réel، ما كايناش une perte d'image. par contre هاد l'effet مثلا postérisation ما حداهش هاديك l'option، يعني un effet اللي ما كتاخدوش en charge la carte graphique. quand je vais l'appliquer ça va me donner هاد l'aperçu avec un trait rouge. alors le trait rouge ما كيعنيش ان l'effet ما خدامش او لا راه غادي يدير لنا ان بروبليم. لا، هذاك لو تري روج اللي كتشوف هنا كيعني بان il se peut ماشي 100% il se peut ان فاش كدير بلاي ما كتشوفش لابيرسو اون طون ريال. هادشي اللي وقع عندي حتى انا دابا. لاحظوا ليماج ديالي كتقطع وثقيله. فوالا هادي هي ما معنى هاد لو تري روج. مي فاش غادي ندير
l'exportation finale ما عندها حتى شي تأثير sauf que هنايا وانا كنمونطي كتبغي تاكد ان ليفي ديالك الى كوريكت كتبغي تاكد ان الا كيبان لك ان بروبليم راه الى دوي ديال لابيرسو ماشي ان بروبليم اللي غتلقاه في l'exportation ديالك. الوغ دابور شنو نقدر ندير قبل ما نحاول نحيد هاد لو تري روج؟ نقدر فقط نستعمل هنا هاد لي زوبسيون ديال لي كاليتي دافيشاج لي كاليتي دابيرسو، يعني نقدر ندير ان دوزيام ونشوف واش غادي يحل لي المشكل. فوالا باقي عندي المشكل، غادي ندير لو ان كاتريام وغادي نشوف عاوتاني حسن شي شويه ولكن باقي ديما المشكل. الوغ جو في روندر هادي اون انتغرال و لا سوليوشن ايسي فاش كيكون عندي هاد لو تري روج و جاريف با ا كونسولتي اون طون ريال لابيرسو ديال ليفي ديالي، كناخد سوا لو كليب اون اونتي الا كان قصير سوا اون بوتيت بارتي باش ما نضيعش الوقت بزاف. سي سكو جو في فير ايسي. انا غادي ندير اي في التايم لاين ديالي، اي في التايم لاين ديالي انبوت، وغنزيد واحد شويه وغادي ندير او اللي هي اوتبوت، ومن موراها كندير اونطري. هي ماشي اونطري نورمالمون سي كتسمى روتور شاريو ديال اللي كيكون في الكلافي، حيت اللي كيكون عنده كلافي كبير كاينه اونطري بوحدها وروتور شاريو بوحدها. حنا كنهضروا على داك الاونطري الكبيره، داك لاتوش الكبيره اللي كتكون فيها كتسمى روتور شاريو. او لا الا ما خدمتلكش كتجي السيكونس وكدير rendu des effets de l'entrée à la sortie، وهي هذه العلامه ديال الروتور شاريو اللي كنشرح دابا. هي هذه العلامه ديال لو روتور شاريو، لان كما قلت لكم في لي كلافيي الكبار اللي كيكونوا نيميريك فيهم ان بافي نيميريك، عاد الكلافيي الفابيتيك كتكون عندهم واحد لا توش اونطري كاينه في البافي نيميريك وعاد اونطري اللي كتكون مع الالفابي. الوغ حنا كنهضروا على لا توش الكبيره اونطري اللي عندها هذه العلامه هذه. Très bien, il faut faire la différence بين هاد جوج ديال لي توش. يا اما قلنا نديرو هادي يا اما نديرو هي لا توش اونطري في الكلافي. غادي يدير لنا ان روندو رام، الوغ كيدير لو روندو ديال هاد لا بارتي في لا ميموار ديال لورديناتور. فوالا وانا خديت اون بوتيت بارتي وما عنديش دي زيفي كبارين، ومع ذلك راه خدا شي شويه الوقت. يعني الا كنتي خديتي 15 مينوت وفيها دي زيفي كبار راه سافا بخوندر واحد 2 زور ولا هذا باش يدير لك لو روندو. الوغ و بيان سور ما غاديش يكملها لانه كيدير ان روندو اي في لا رام ان سيغتان مومون لا رام غادي تعمر وغادي يعطيك ان ميساج وغادي يخرج من داك لو روندو. كناخد غير طريف باش نتاكد بان ليفي ديالي راه هو خدام مزيان وان عندي ان بروبليم هي دابيرسو. دابا لاحظوا فاش غادي ندير ليفي او قبل ما ندير لابيرسو لاحظوا بعدا le signe ici, un signe vert, ça veut dire هاد l'effet il est rendu. دابا يعني هنا غادي نشوف انا هادشي en temps réel. alors وباش ندير دابا ان aperçu باش مثلا لا تيت دو ليكتور ترجع للانبوت هنايا، يا اما كنحركها مانيوالمون وكندير شيفت باش تلصق، يا اما لو راكورسي هو شيفت اي. شيفت اي كنقول لا تيت ليكتور تمشي للبوان دونطري. الا بغيت ندير لا ليكتور هي ديال هاد الانبوت اوتبوت، alors عندي le raccourci Alt et K. Alt K كيدير ليا la lecture غير ديال la partie entre input et output. فوالا. وإلا درت Alt L Alt L كتعطيني une lecture en boucle، كدير ليا la lecture en boucle. إلا درت دابا Alt K من مور ما درت Alt L غادي يبقى كيقرا هاديك الانبوت اوتبوت اون بوكل. كنبقى نعاود نشوفها بزاف د المرات حتى كندير الت كا عاوتاني، كندير الت ال باش نحيد هاد القضيه ديال لي بوكل. الا ما كتعقلش على لي راكورسي هاد لي دو فونكسيوناليتي كتلقاهم كوم دو بوطون. لا درت بلس عندي هاد لو بوطون هذا لير لا فيديو دو لونطري على لا سورتي، وعندي لا ليكتور اون بوكل. الوغ هاد جوج حويجات الا بغيتيهم تقدر انك تهبطهم هنايا وتبقى تستعملهم على بلاص ديال لي راكورسي. الت كا كتقرا من الاي للاو، و الت ال كدير لنا اون ليكتور اون بوكل. الوغ كوم فو فوايي دابا ما عنديش ان بروبليم في لا ليكتور ديال ليفي ديالي. تري تري بيان. باش نحيد هاد بوين دونطري بوين سورتي، الا كنتي في الماك سي الت اكس، الا كنتي في الويندوز سي كونترول شيفت اكس، الا كنتي في الويندوز كونترول شيفت اي اكس. ou bien كدير كليك droit وكدير effacer les points d'entrée et les points de sortie comme ça.